مرة واحد مريض من قلبه دار عملية، ركبوا له قلب تاع البلاستيك. بعد عملية جراحية، بعد سوايع خرج من السبيطار، كي راح للدار كول على bassine تاع بلاستيك. قال لك كاين مرة ثلاثة مرفيه بزاف حوسوا يتبرعوا بالدراهم، بصح واحد منهم بخيل. قال لك الاول قال لهم نرسم انا الدويره ونلوح دراهم، اللي يطيحوا داخل الدويره راهم ليا واللي يطيحوا برا راهم للفقراء. والزوج قال لهم انا نرسم خط لي ونرمي الدراهم، اللي يطيح على اليسار ليا واللي يطيح على اليمين للفقراء. اما الثالث مقدرت لي بخير بزاف، قال لهم انا نرمي دراهمي في السماء، اللي يطيحوا في الارض ليا واللي يبقاو في السماء للفقراء. طيارة قال واحد لصاحبه اهبط جيب لي الحليب. المهبول الاخر حل الباب الطيارة وهبط. بعد نص ساعة طلع صاحبه لقاه شاد في جناح الطيارة، قال له العب العب، ومن بعد روح قال لي الحوانت مغلوقين. واحد غبي وقف في الطريق ويهضر في ال portable ويعيط ويقول زيدي حوسي زيدي حوسي. جا عقب عليه واحد جا ليه قال له واش بيك، شد عليه ال portable وسمع يلقى الرقم الذي طلبته غير موجود في الخدمة. قال لك مرة مهبول دخل المتحف حرك مزهرية عثمانية وطيحها تكسرت. قال له المسؤول المتحف واش درت يا جدك، هذه راها من القرن 18. رد عليه المهبول خلعتني الله لا تربحك، انا حسبتها جديدة. مرة واحد راح الحانوت تاع l'alimentation لقى صاحب الحانوت يحرق في فار وهو حي. قال له علاش عليك، راه حرام اللي يدير فيه هكا. قال له مولا الحانوت عندي شكاير تاع سميد وتاع السكر محلولين، خلاهم كامل وراح ياكل لي في ال carnet تاع الكريدي. مرة عجوزة سقسات جارتها واش صار في الفيلم البارح، قالت لها سكتي سكتي يا اختي، لو كان ما طفيتش التلفزيون كان راح يطلقها. واحد في الطوموبيل نتاعو حبسو بوليسي، قال له مالك ماكش داير ال ceinture، قال له نسيتها في السروال الاخر. قال له ورق تاع الطوموبيل، عطاهم له وقال له ماكش تبان، هو قصده على التصويره. قال له رد عليه الاخر قال له واش تحب، قال له من الخدمة للدار ومن الدار للخدمة. قال له هذه الطوموبيل من سوريا، قال له لا من الطاليان. قال له انت متزوج، قال له ايه متزوج بامراة. رد عليه بوليسي قال له علاش كامل يتزوج براجل؟ رد عليه قال له ايه. قال له شكون؟ قال له اختي. قال لك مرة واحد بخيل بزاف تحرقت دارو، واش يدير؟ فد ال portable نتاعو بيبا الحماية المدنية، من بعد قاعد يستنى يعاودوا له هما. يا اخي بخيل يا اخي. مرة تلاقاو زوج اكبر كذابين في العالم. الاول قال الزواج قال له راك تشوف هذيك النملة اللي واقفة فوق راس الجبل. رد عليه الزواج قال له واش اللي تقصد عليها، اللي مغمضه عينيها ولا اللي فاتحتها؟